السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وكامل في احسن الاحوال. كما عودناكم ديما نجيب لكم جديد في العروض العقارية. اليوم رجعت لكم بعرض بيع شقه سكنية من نوع F4 بمساحة 120 متر مربع في حي واد سارق العلمه ولاية سطيف، بالضبط في الترقية العقارية روضة الشارقة. هذه الشقة جاية في الطابق الخامس والاخير، عقد رسمي ودفتر عقاري بسومة تاع 1,050,000,000 وإمكانية البيع عن طريق البنك. هنا كما راكم تشوفوا معايا دخلنا نشوفوا الشقة، شقة مخدومة خدمة عصرية، خدمة ما شاء الله، يعني الله يبارك ما شاء الله. من نهارك تسكن واجدة من كلش، مباشرة تجيب حوايجك وتسكن. كما شفتوا فيها تدفئة مركزية، فيها يعني الماء متوفر، كلش يعني كاين، يعني ما خصها والو الشقة هذه. راح نتعرفوا على التفاصيل تاعها أكثر وأكثر. مباشرة كي تدخلوا نلقاو صالة استقبال على اليمين تاعنا، شوفوا كيفاش مخدومة. ها ليكم باب الدخلة كما راكم تشوفوا، وهذه هنايا صالة الاستقبال. كاين في الدخلة vidéophone، كاين هذاك المنبه جرس الانذار. وهنا عندنا صالة استقبال، شوفوا الله يبارك وش مليحة، مخدومة خدمة simple وباهيه، يعني ما كانش هذيك كثرة الالوان وتغنيق بزاف، يعني الله يبارك simple وباهيه، كامل تقريبا لون موحد ما شاء الله عليها، من الارضية من ال plafond من كلش. شوفوا الله يبارك بسم الله ما شاء الله. الصالون تاعها كبير كما راكم تشوفوا، صاله استقبال كبيرة، فيها بالكون ثاني كبير. شوف يعني فنان اللي خدم الشقة هذه يعطيه الصحة، حاجة simple باهيه وتشوفها هكذا من شرحه. يعني هذه هنا الطاقة تاع الصالون تمد للبالكون، هذا البالكون ثاني كبير كبير واسع، مدايرين فيه ال chauffe-bain، مدايرين فيه تدفئه مركزية، مدايرين فيه زوج خزان الماء يعني راهو متوفر. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. الشقة هذه عندها زوج واجهات، عندها زوج واجهات، واجهه لل bâtiments تاع الجزيري اللي مرة نحط لكم فيهم شقق bâtiments تاع العمارات promotion تاع الجزيري، وواجهه لل parking، واجهه الامامية لل parking. شوفوا دوك نفتح لكم تشوفوا الواجهة هذه. ها هذو عمارات الجزيري، هذو فيهم 12 طابق. هنايا هذوك اللي راهم يبنيو فيهم هذوك bâtiments عدل جدد ان شاء الله. شوفوا بالنسبة اللي رايحين يديروا عدل ان شاء الله راهم بالك 9 في الشهر يفتحوا التسجيلات، يعني درت لكم تذكير، سجلوا ما تستهزاوش. يعني اللي ما عندوش يعني l'assurance يروح يسوري، يروحوا هكذا عند واحد، ديروا اي حاجة وخلاص، المهم باش تستفادوا. وان شاء الله ربي يرزق كل واحد المنزل ويسكن، يرزقوا يعني السكن ان شاء الله، ربي يفرج عليكم كامل. هنايا كاين حمام، شوفوا كاين مجفف، كاين مرش لافابو، كاين حمام وتواليت مع بعض، دايرينهم هكذا كبيرة. شوفوا شحال واسع كبير. ال plafond ثاني مخدوم PVC، شتو يعني ال faïence تاعو مليح، نوعية ممتازة. هنا رادياتور ثاني، وهنايا قاعدة هي كانت F4 ومولاها موديفاها قلبها F3، وفيهم معاها قاعدة كي من هذه قاعدة مفتوحة على المطبخ. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. كاين هنا مكيف الهواء، رادياتور، النوافذ والابواب كامل PVC. هنا كاين بالكون يمد لل bâtiments اللي كنا نشوفو فيهم promotion تاع الجزيري. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. en face ليك تلقاو المطبخ، مطبخ ثاني مجهز من كل شيء، مطبخ الله يبارك ما شاء الله. شوفوا ها هو باب الدخل، هذيك صالون ومنا الحمام، وهنايا مطبخ مقابلو القعدة هذه المفتوحة، والغرف دوك نزيدو نشوفهم. مطبخ الله يبارك ما شاء الله. هنا كاين رادياتور، نشوفو كيفاه جاي طويل هكذا، يعني شقة وعليها الكلام، شقة الله يبارك ما شاء الله. شوفوا الله يبارك المطبخ من نوعية الخشب ممتازة، مجهز بالكامل. شتو la vaisselle، la hotte، ال four، كلش بلاصة الثلاجة، الفرن. شوفوا الله يبارك نظيف مخدوم، قلت لكم يعني من نهاركم تسكنوا. شوفوا الله يبارك، ما راهو متوفر ثاني، ما كاين تواقي كامل PVC، الابواب والنوافذ راهم PVC كامل. هنا كاينه loggia صغيرة منا الواجهة الثانية، منا الواجهة لل parking. هذو هما promotion روضة الشارقه، جايين تاع تزيري وتجي موراهم هذو تاع بكار، من وراهم هذو تاع روضة الشارقة. شوف الله يبارك، يبقاو لنا زوج غرف متقابلين. شوفوا هذه الغرفة ها هي مقابلتها الغرفة هذه، غرفة أطفال، والغرفة الكبيرة هاي الغرفة. شوفوا الله يبارك، ال plafond مخدوم، كاين رادياتور، أرضية، كلش جاهز. والحاجة المليحة انهم دايرين بلاكارات، يعني ما تحتاجوش الخزاين من الخزاين اطلاقا. هذه هنا نفس الشيء، نفس الواجهة، والاخرى للواجهة الثانية فيها بالكون. شوفوا البلاكارات قد ما من الداخل واسعين، يعني يهزوا الاغراض كامل ما شاء الله. وهذه غرفة تاع أطفال فيها بالكون يمد ال parking la cour، ها بالكون فيها يعني بالكوات، والبالكوات تاعها كبار. شوفوا الله يبارك. وفيها ثاني dressing room، شوفوا كيف مخدومة. normalement فهمتو تفصيلة تاع الدار كيفاش جاية. شوفوا الله يبارك، تخ زوج غرف متقابلين. شوفوا الله يبارك، تحفة وخلاص. شوفوا الله يبارك، هادو زوج غرف متقابلين. عندك هنا القعدة مفتوحة مقابلتها المطبخ كيما راكم تشوفوا. هاي باش تفهموا تفصال برك تاع الدار. عندنا هنا حمام وتواليت، وعندنا صالة استقبال هاهي، وهذا الباب.